ها يمه، شو طالع بوقه. ها يمه، ها يمه، هاي شنو الطنيه يمه؟ شنو رايح معارك؟ اعرفك يمه، اعرفك انت بهيج ايام، اعرفك. بس. مثل عمك. شنو يمه؟ طنيه طنيه طنيه. اليوم ماكو طلابه، بس اليوم احرق الدنيا. شكو؟ اليوم. يمه، قل لي صاير. ما صاير. اعرفك، اسمعني اسمعني، من انت صغير شالع قلبي وقلب قلبي قلب قلب الطينيه. هذا مسدس ابوك وين ماخذ؟ ارجع اروح الطلقة حتى تخلصين. خلصني يمه منك، خلصني. بس سمعيني. يلا قل لي شنو، وين رايح؟ اليوم كريسمس، حفلة للصبح بالشوارع ورمي، كل العالم طالعه. كريسبس؟ شنو كريسبس؟ مو كريسبس هو لا. بناء. لا، شنو؟ كريسبس. شنو؟ تعلمينها اسمها. crispy. مو اكل. ها. كريسمس احتفال. احتفال شنو يمه؟ راس السنه. قل لي راس باكر. كا يمه، يوم 25، اسمعني، كانت تقشمر علي يوم 25 قبل كم يوم. إيه. مو رحنا قضينا هاي يوم جيراننا المسيح واخذنا لهم ورد، وكل عام وانتم بخير. ها. وهلا زين. ومرحبا. ها، مو هذا. وسنة سعيده. مو هذا، يختلف. اول شيء اعطيني اياه هذا. لا، وين؟ ما اليوم شواجير اخلص اليوم. ادري عندك مظاهره. لا. لعد. هو احنا تريد كل تكتل سنه. العالم يمه؟ ما كتلهم. عم الله يطببك بالنار. ليش؟ شنو ليش؟ ورميت لك وحده اثنين ووقعت لها بجاهل، شنو يمه؟ ما توقع. تخلصه؟ بجاهل. ما شنو؟ توقع. انت عندك علم الغيب؟ لا. ما توقع بجاهل، لا شنو؟ يما، انت ما ترضين على تصرفاتك. إيه، ما ارضى يمه. شنو راس السنه؟ راس السنة شو تسوي بيها راس السنة؟ اقعد اروح اشوف خواتي. صار لك كم شهر ما شايف اختك يمه؟ ها، مو 3 اشهر؟ عم اخذ لها علاقه، اروح اشوف خالتي، عمي، صله الرحم، اغير طباعي المو خوش مثل طباعك، واقول يا ربي هاي اخر سنة بعد ما اكررها، اروح ازور. اي، ظل الطم. هذا. الطم. هذا إي، المسدس. اي، جيبه جيبه. وين بصمة؟ جيبه. والسيارة يمك، والسيارة هم يمك. إيه. ما اريد أنت عمي. اليوم. انا اريدك، لا اريد البصمة ولا اريد السيارة يا إيه، يمه. اشتغلت هاي. انا ما اريدك يمه تفرح. عندك واجبه تريدين اخذك؟ احكي. انا اريد اخذك يمه، اريد ازورك. وين؟ ازورك للحسين، شوف ايش حلقته. براس شوف السنة؟ الناس مقلوبة قلب علي، عسى ولا علي شافيك. يعني شو تقول؟ تاخذين هسه كربلاء؟ اي والله يمه. توكل. احضر جنطتي. يلا. فدوى اغدي لك. بس خل ارمي لي طلقتين واجيك. يمه يمه، تخشونا وياي، انا ارميك اليوم. يلا. اروح. يلا.